بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل على بركة الله لي سويت ديال ليطا ليي دون بارتيكول. مزيان مزيان. دابا في هاد الفيديو غادي نحاولو نديرو لا سوليسيون ديال هاديك ليكواسيون اللي ديجا شفناها. هاد ليكواسيون دابا نحاولو نديرو ليها لا سوليسيون ديالها، نحاولو نلقاو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون متعلقين بالانرجي افيك لو بوتونسييل. نشوفو واش او كبر من في ولا في كبر من او، واش هاد واش او موان في كبر من صفر ولا اصغر من صفر. هذا هو الاشكال اللي غادي يكون عندنا ان شاء الله. غادي نديرو جوج ديال الحالات، هذيك ديال جوج ديال الحالات. الوغ ناخذ الحاله الاولى الى عندنا او كبر من في. الى عندنا او كبر من في الوغ لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون كتكتب على الشكل الثاني. لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هو لا سوم ديال جوج ديال لي زيكسبونونسيال اللي هما كومبلكس. الوغ عندنا في ديال اكس هادي كتكتب على الشكل ا اكسبونونسيال اي كا. دونك الا كانت او اكبر من في اشنو كيعطينا؟ ان او موان في هو اكبر من صفر. الوغ بوزيتيف بمجرد انه اكبر من صفر. دونك عقلوا على هاد لاستيس، الا كان بوزيتيف غتعطينا كومبلكس اكسبونونسيال كومبلكس، الا كان نيجاتيف غتعطينا اكسبونونسيال اللي هو ريال. مزيان، عقلوا على هاد الطريقه، بوزيتيف كومبلكس، نيجاتيف ريال. داكوغ، بلس اكس بلس بي اكسبونونسيال موان اي كا اكس. مزيان، هادي واحد لوند غاديه في لو سونس بوزيتيف ديال اكس، وهادي واحد لوند غاديه في لو سونس نيجاتيف ديال اكس. مزيان، افيك شنو هو هاد كا افيك عندنا كا او كاري ايكال هاني ايكال جوج ان سور اش بار او كاري ديال او موان في دو اكس. مزيان، حيت غادي نعوضو هنايا هاد ليكسبرسيون دابا راك تعطينا على هاد الشكل، تاع كتكتب على هاد الشكل ديريفي او كاري سور ديريفي ديال اكس او كاري ديال في دو اكس بلس كا او كاري اكس ايكال صفر. هاد هاد لا غولاسيون كتكتب على هاد الشكل بالنسبه لاش من كا الا كانت عندنا او اي لينيرجي، الا كانت عندنا او كبر من البوتونسيال ديال هذاك الفاريال اللي عندنا، اللي كتكون عندنا واحد الفاريال. دابا غادي نمشيو للمثال الثاني ولا الكا الثاني اللي كتكون عندنا او اصغر من في، اي ان او موان في فهو اصغر من صفر. دونك اشنو قلنا؟ الا كانت عندنا او موان في اصغر من صفر، شكون غتكون عندنا هنايا؟ غتكون عندنا لا سوليسيون ديالها غتكون عندنا اكسبونونسيال ريال. دونك لا سوليسيون كتكون على الشكل التالي في دو اكس ايكال ا ولا بي ا بي نديرو هنا سي اكسبونونسيال كا اكس ما كاينش هنا كومبلكس بلس دي اكسبونونسيال موان كا اكس. هذه غادي في لو سونس بوزيتيف ديال اكس، هذه لو سونس نيجاتيف ديال اكس. مزيان، افيك عندنا كا او كاري ايكال موان ناقص جوج ان سو اش بار او كاري هو او موان في دو اكس. مزيان، هكاك. دابا هاد لا غولاسيون كيفاش غادي تكتب؟ على كاري سون اكس او كاري في دو اكس ناقص، حيت عندنا شنو هنايا نضربو هنايا في موان، دونك هاد موان غتجي لهنايا تعطي موان كا او كاري في دو اكس ايكال صفر. الو لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ها هو، لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ها هو. هادي على الشكل شنو هي هادي؟ اش كتذكركم داكشي اللي قريتو في الباك، المعادله التفاضليه يعني
الوغ دابا غادي نمشيو لبعض البروبريتي بالنسبه داكشي اللي كيتعلق بالبوتونسيال. البوتونسيال كونستانت الا عندنا واحد البوتونسيال فيها لانفيني، بحال الا نفترضوا واحد البارير هكا مزيان ديال البوتونسيال، ولكن هنا عندنا فيه لانفيني، البوتونسيال فيه لانفيني هنايا بالنسبه للانفيني. واش يمكن تكون عندنا واحد البارتيكول لانفيني؟ عندنا واحد القاعده كتقول لك اسيدي باللي لا probabilité de présence de prime de la particule est nulle فهو منعدم. la présence ديال واحد البارتيكول فهو منعدم فين؟ dans واحد la région où le potentiel v vers l'infini. il عندنا v vers l'infini. عقلوا على هذه فهي très important. الا قال لك اسيدي واحد لا ريجيون، نعتبروا واحد لا ريجيون واحد، قال لك اعطيني لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديال هاد ليكواسيون، لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون فين؟ لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون في هاد المجال. واش يمكن اصلا تكون عندنا واحد لوند واحد البارتيكول دابا وليت كنهضر على بارتيكول اوند مزيان. غنقول لكم علاش. علاش دابا ولي بعض المرات كنقول اون بارتيكول، مره كنقول دي زوند. دابخي لو برينسيپ ديال بروغلي شنو كيقول لنا بروغلي؟ كيقول لك توت لي زوبجي ميكروسكوبيك بو اتر، يعني لي زوبجي اللي هما صغار بزاف بحال لي فوتون وداكشي الاخر بحال لي فوتون. ناخذ المثال ديال الفوتون، سي زوبجي ميكروسكوبيك بو اتر دي بارتيكول اي دي زوند en même temps. Ça ce qu'on appelle la dualité entre corpuscules. D'après le principe ديال بروغلي هادشي اللي كيقول لنا. البرانسيپ ديال بروغلي كيقول لك لي زوبجي ميكروسكوبيك بو اتر دي بارتيكول اي دي زوند en même temps. هو داكشي اللي سماه لا دياليتي اوند كوربيسكول. الا سمعتي لا دياليتي اوند كوربيسكول كيقول لك اسيدي هاد البرانسيپ اللي عندنا لي زوبجي ميكروسكوبيك بو اتر دي بارتيكول ولا دي زوند en même temps. مزيان. هادشي علاش راه امبوسيبل بالنسبه نعاودو نرجعو للدرس ديالنا، راه امبوسيبل دو تروفي اون بارتيكول ولا اون اون دون اون ريجيون ديال البوتنسيال فيغ لانفيني. الوغ chaque région في هاد الريجيون واحد دون R واحد عندنا في دو إكس إيكال أ صفر. مزيان. هذا هي لا سوليسيون ديالها إيكال أ صفر. بمجرد اللي تكون عندكم واحد لا ريجيون فيه البوتنسيال فيها لانفيني ديري ليه لا سوليسيون ديال ليكواسيون توشكوندين كاع كتكتب على هاد الشكل. مزيان سيدي. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نطرقوا الكويفيسيون دو ترانسميسيون ولا الكويفيسيون دو ريفليكسيون ان شاء الله. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.